هاد السيد هذا كاري ليا ب 80,000 فرانك، 100 درهم تاع الضو والماء و70,000 فرانك نتاع الكرا، تنخلصو كل شهر بوقيتو. دابا انا ساكنة عنده 3 شهور. هاد الشهر هذا عطيتو 60,000 فرانك، قلت ليه 20,000 فرانك عافاك صبر عليا تيسهل الله ونعطيها لك. انا تنا مرة تندبري بريكوات هكا، مرة ménage، مرة نبيع كلينكس، يعني باقي ما كاين. وعندي 3 الاولاد وانت تتشوف الشتا والبروده. بقى كيغوت هادي، مشى في حاله. الغد ليه رجع لقاني تنصبن، وبقى تيعرعر وهادي، قطع عليا الماء، قطع عليا الضو، بقى تيسب فيا وانا تنسب وهو تيسب، انا تنسب وهو تيسب. جاو الجيران فرقونا، مشيت في حالاتي. رجع عندي الغد ليه جا تيدق عليا مع الصباح، قال لي شوفي راه مرتي خرجت مشات شي عزو هادي، قال لي شوفي ندخل عندك نجلس معاك واحد شوية والله يسامح فيك 20,000 فرانك، ما باقي كاع نهضر معاك فيها. قال لي وطال الشهر الاخر وخلصيني. انا ما عجبنيش الحال وانا بقيت عاوتاني تنسب فيه، قلت ليه حشومه وهذا الشيء، انت راجل كبير حشم على عراضك، انا كون بيت نفسي كاع ما تلقاني قلت ليه لابسه هذا الشيء وتلقاني تنخرج تنتكرفس كاع الناس تيشوفوني ما عمرهم شافوا عليا شي حاجة العيب. قلت ليه، قال لي ودابا شنو حساب لك هذه الدار جايبها لك باباك بتبقاي تصبني ولا هادي وحنا تنسالوك رزقنا. قلت انا قلت لك صبر عليا هي سيمانه وغنعطيك رزقك باش تجي تقول لي نفسد معاك ولا هادي. قلت له انا ماشي ديال داك الشيء. خرجت رجعت لقيته ضرب البلاكيات على الباب، تعصبت حيدتهم دخلت في حالي. هو بقى تيغوت على الولد الحرايميه ولد الحرام يا وانا خرجت ليش عندك انت دابا الولد؟ قلت حفيد حفيدك بتبقى عليها ولد الحرام تعقد ليا الولد ولا كيفاش حشومه. قلت له هادشي هذا. هو يجي ويبقى قال لي.